تخيل معايا لما يكونوا دول اكتر حاجتين الناس بتشتكي منهم وهم مش عارفينهم بشكل كويس، او ممكن اقول لك ان هم مش عارفينهم اصلا. وساعات هقول لك تخيل معايا لما يكونوا الناس فاكرينهم هم الاتنين حاجه واحده، في حين ان هم مش حاجه واحده خالص، وبتكون النتيجه ان الناس بتتعامل معاهم نفس المعامله مع ان هم حاجتين مختلفتين تماما. انا بتكلم عن الحزن والاكتئاب. انا هسال 4 اسئله بسيطه، وانا باذن الله هجاوب على ال4 اسئله، ودي مشاركه ما بيني وما بين حضراتكم عشان نقدر نفهم بوضوح ايه الفرق ما بينهم هم الاتنين، وازاي نتعامل مع ده وازاي نتعامل مع ده. السؤال الاول هيكون بما ان احنا فاهمين بوضوح ان هما الاثنين مش حاجه واحده، يبقى ممكن نعرف ايه الفرق ما بينهم هما الاثنين، ايه الفرق ما بين الحزن والاكتئاب. السؤال الثاني تحديدا بالنسبه للحزن، هل يمكن ان احنا نتحكم فيه؟ السؤال الثالث طيب هل يمكن التحكم في الاكتئاب؟ السؤال الرابع ايه هو علاج الحزن وايه هو علاج الاكتئاب؟ بالنسبه للسؤال الاول، الفرق ما بين الاثنين، الفرق ما بين الحزن والاكتئاب. الحزن تقدر حضرتك انك انت تتعامل معاه على ان هو حاله عاطفيه، حاله نفسيه، حاله فكريه، ليها خصائص معينه. من ضمن الخصائص دي ان هي بتكون مؤقته وليست طويله، حاله مؤقته ليست طويله. في الغالب بتكون الحاله دي مصاحبه لحدث محزن حصل لحضرتك في حياتك، حاجه حضرتك كنت مستني ان هي تحصل وما حصلتش، او حاجه حضرتك كنت مستني ان هي ما تحصلش وحصلت. وتحت الحاجتين دول بيحصل حاجات كتير، حاجات نفسنا تحصل وما حصلتش، وحاجات ما نفسناش ان هي تحصل وحصلت، وده بيشعرنا بالحزن، ودي بتكون حاله بتاخد وقتها وبتعدي. لكن الاكتئاب شيء مختلف. الاكتئاب يعامل معامله المرض، مرض نتيجه خلل هرموني بيحصل في اجسامنا، تحديدا بيكون في هرمون السيروتونين، وده بيكون ليه خصائص، ليها شكل مختلف. حد لحضرتك عنها فكره سريعه. على سبيل المثال، حاجه حضرتك كنت بتستمتع بيها قبل كده ولما بتعملها دلوقتي ما بقتش بتستمتع بيها خالص. ممكن تيجي في صوره ان عندك احساس باليأس الشديد او الاحباط الشديد، ممكن تيجي احيانا في صوره انك بتفقد فقدان كامل لشهيه الاكل، او يحصل العكس، ان يحصل حاله نهم وتلاقي نفسك بتاكل بكميات اكل لم يسبق ليك ان انت اكلتها قبل كده. ممكن جدا بيجي في صوره اضطرابات نوم، اما بالارق مفيش نوم خالص، او بحاله الوخم الشديد اللي هو بيكون فيه نوم زياده جدا جدا. بتيجي احيانا في صوره فقدان للوزن بدون ما يكون في سبب واضح لفقدان الوزن. بتيجي احيانا في صوره الارهاق الشديد وفقدان الكامل للطاقه. كل اللي انا قلت لحضرتك عليه دي صور للاكتئاب. باختصار، الحزن حاجه مش بتوقف حياه الانسان، ولكن الاكتئاب شيء بيوقف حياه الانسان حرفيا. طيب السؤال الثاني، هل ممكن ان احنا نتحكم في الحزن؟ الحقيقه دي واحده من الفروق الجوهريه ما بين الحزن والاكتئاب، ان ايوه نعم يمكن التحكم في الحزن. صحيح هو لا يمكن المنع للحزن، يعني انا ما اقدرش ان يكون في حاله من الحزن هي جايه تدخل دماغي او جايه تدخل قلبي وانا امنعها، ولكن اقدر ان انا ما استسلمش ليها، وهو ده بيكون شكل التحكم اللي احنا بنعمله في الحزن. ربنا في القران الكريم بيقول ولا تهنوا ولا تحزنوا، واكيد ربنا سبحانه وتعالى مش هيأمرني امر بشيء الا اذا كان انا ليا الاستطاعه في التحكم فيه. حاجه كده شبيهه بالكلام النبوي لما النبي قال لا تغضب. اكيد احنا لينا قدره على السيطره على الغضب وعلى الحزن، لهذا السبب فانا بقول نعم يمكن التحكم في الحزن. يمكن الراي ده مش بيمشي مع بعض الناس اللي بتاخد المناهج العلميه بشكل بحت، لكن الحقيقه دي فلسفتي وده رايي. طب السؤال اللي بعد كده، هل يمكن التحكم في الاكتئاب؟ الاجابه هنا هتكون لا. لا يمكن للإنسان إن هو يتحكم في الاكتئاب، لكن يمكن أن يعالج الإنسان الاكتئاب. وفي فرق كبير ما بين إن أنا أتحكم وإني أعالج. التحكم ده مسؤولية ذاتية فردية بعد الاستعانة بالله سبحانه وتعالى، وده مجهود كله في الآخر بيقع عليا، زي ما كنا بنتكلم على الحزن من شوية. لكن العلاج شيء مختلف شوية. طبعا لازم أستعين بالله أولا، ثم بروح أعتمد على معالج أو طبيب بيساعدني في إن أنا أتخلص من هذه المشكلة اللي أنا وقعت فيها. لكن في نقطة مهمة برضو لازم ويحضرني إن أنا أقول لحضرتك عليها، وهي إن كثرة الحزن تؤدي إلى الاكتئاب. يعني بحزن وأنا ما قاومتش الحزن، فالحزن تملك مني فتبرمجت على الحزن. لو ده قعد معايا لفترة طويلة بيتحول فعلا لاكتئاب، لأن كمية الجسم بتتغير، هرموناتي بتبدا ان هي تتغير، حالتي المزاجيه والانفعاليه بتبدا ان هي تتغير، والتغير ده بيستمر معايا لفتره طويله لحد ما بيتملك مني بشكل كبير، وهنا انا بكون وقعت في الاكتئاب. طبعا زي ما حضراتكم اظن ان انتوا عارفين ان الحاله البيولوجيه بتاثر على الحاله النفسيه، والحاله النفسيه بتاثر على الحاله البيولوجيه. طيب السؤال الرابع، ازاي ممكن ان انا اتحكم في الحزن، وازاي ان انا اتخلص منه، وازاي ان انا اتعامل مع الاكتئاب، وازاي ان انا اتخلص منه؟ طبعا من الحاجات الاساسيه اللي بتساعدني ان انا اعالج الحزن واني اتحكم فيه، اني اعبر عن مشاعري، ان انا اخرج كتله الحزن اللي جوايا، اني اخرج كتله النار اللي جوايا. تخريج الحزن واحده من الحاجات المسكنه جدا جدا والمفيده والمهمه اللي لازم حضرتك تعملها. والحقيقه ليها اكتر من طريقه. ممكن حضرتك تعملها مع صديق بتكون بتتكلم معاه، ولي امر تحب تتكلم معاه. ممكن تمارسها في صوره انك انت تعمل كتابه لافكارك ولمشاعرك، اكتب اللي نفسك فيه. ممكن تمارسها في صوره رسم نوع من انواع التعبير عن اللي جوانا
كشعور وكسلوك وكمشاعر. المطلوب منك انك انت تعبر وتفضفض وتتكلم الى من يهم الامر ان هو يسمعك. طيب لو انا عندي ومش بستفيد لما بتكلم معاه، او لو انا اصلا ما عنديش، هنا هقول لك ان يفضل جدا ان حضرتك تتوجه لحد متخصص ان هو يسمعك، لان هو هيساعدك بشكل احترافي، واظن ان انت في الحاله دي هتكون محتاج جدا الشكل الاحترافي. 2، لازم حضرتك تكون فاهم النقطه دي لانها مهمه جدا. الوقت يشفي. الحزن زي ما ليه وقت بيدخل فيه زي ما ليه وقت بيخرج فيه. مفيش حاجه اسمها ان الحزن ده بيفضل قاعد معايا طول العمر، مفيش حاجه اسمها انه قاعد معايا طول السنه ولا طول الشهر ولا طول الاسبوع ولا حتى طول اليوم ولا حتى ساعه ولا احيانا دقيقه. الحزن انفعال بياخد وقته اللي بيكون سريع جدا وبيمشي. ومن لطف ورحمه ربنا بينا سبحانه وتعالى ان الحزن واحده من الحاجات اللي بتبدا كبيره وبتصغر، مش العكس. النقطة رقم 3، طبعا من أشد وأقوى وأحسن العلاجات النفسية للحزن، اسمع معايا بقى وافتكر: واستعينوا بالصبر والصلاة، ألا بذكر الله تطمئن القلوب، من اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى، ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. النبي عليه الصلاة والسلام كان ليه دعاء نبوي يومي جميل جدا، لازم حضرتك تقوله كل يوم. كان بيقول: اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. أكتر 8 حاجات بيؤذوا الإنسان في حياته كلها. تخيل معايا كمية المضادات الحيوية النبوية والقرآنية اللي موجودة في حياتنا وإحنا مش بنستخدمها، فساعتها ما تلومش إلا نفسك. لو بنتكلم بقى على علاج الاكتئاب، الموضوع مختلف شوية. إحنا اتفقنا إن هو خلل هرموني، والخلل الهرموني بعد ما بروح للطبيب وأكشف عنده إن شاء الله يكون واحد متخصص فاهم أمين، هيكتب لحضرتك حاجة اسمها مضادات اكتئاب، أنتي ديبريسنتس. ومضادات الاكتئاب هي بتساعد على إن هرمون السيروتونين يفرز بشكل تلقائي طبيعي كويس باذن الله. زائد طبعا ان حضرتك بتكون محتاج جلسات علاج نفسي، وانواع العلاج النفسي كتير وبيكون على حسب المشكله، دي بي تي سايكوثيرابي، ايا كان نوع العلاج، في الاخر حضرتك بتعمل الحاجه دي عشان تقدر انك انت تتخلص من مشكله الاكتئاب. عارف ان في ناس مش بتحب موضوع الادويه، والحقيقه انا بقيت اشوف ان في اطباء كتير دلوقتي ما بقوش بيكتبوا ادويه الا في الحالات السيفير او الحالات اللي هي شديده جدا جدا في الاكتئاب، ولكن ما دون ذلك بقوا بيعتمدوا على العلاج النفسي فقط. ده الاختصار اللي اقدر ان انا اقول لحضرتك بيه الفرق ما بين الحزن والاكتئاب، واللي اقدر اقول لحضرتك فيه ازاي انك انت تتعامل مع الحزن وازاي انك انت تتعامل مع الاكتئاب. وربنا يحفظنا ويحفظكم من الاثنين، وان شاء الله باذن الله تكون انت دايما في احسن حاله نفسيه. اشوف دايما حضرتك على خير باذن الله. سلام.